باش نسمعك اغاني توانسه وانتي طلع الكلمات نتاعها. اكيد اوكي بلاك. قالت نولو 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 هاي كمل. ممكن فرصة تانية؟ ممكن فرصة تانية. عاود لي بلاك. هاي كل الحق على أمه واللمو اللمو اللمو كل الحق على أمه. شي خاصه بأمه؟ حاجة فيها أمه الحكاية. حاجة فيها أمه. الكلمات متاحة كلمات معروفين ونغنيهم كل ما نفرحوا توانسة حتى يطلعوا في الكار بشي يعملوا جو يغنيهم. اللمو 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 شفت اللمو اللي نحبه نعشق أمه. أمه هي كانت أصلها في لكن في أصل هذه في الغنية لطفوها. هي اللي نحبه نكره أمه في الأصل. والله والله ما تحبش أمه. هي اللمو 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 اللي نحبه نكره أمه. اللمو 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 هذا كيفاش ها الغناية الثانية هلا دائما الاغاني الفلكلوريه بيكون فيها كلام شعبي مثل هو راه في الاصل حتى نحن مش فاهمينه هذا اللي حكينا معاه يعني شو في الاصل يعني مش غلط ينقال كلام شعبي ما بدي يكون عم بتاتي بتاتو بتاتا لا فما بتاتي بتاتو بتاتا صحيح فما من الاول انا باش نقولها لك كنت باش تعودها خاطر نحن راه الا ما حكينا معاه 10 سنين الراجل باش فهمنا راه شريقي بيجي بيجي جو يا بيجا جو شرقة بقى بقى با يا بيجا با يعني أنا مع الحالة تبعيتي تبعيت البايبور حطوني هلا بالمستشفى بجنين أنت مع مع حالة اللي تاعك ما تغني هذه تشتغل حطوني إذا يفلوا علي مثال شعود معايا شريقي بيجي بيجي باو يا بيجي باو شريقي بيجي بيجي باو يا بيجي باو لا شرقة بقى بقى باو يا بقى باو شريكي بيجي بقى باو يا بقى باو صحيح مريقل نسمع لين بعد كثير قصيرة هالغنية قصيرة اي ما اعطيني ايش قال فهمت ما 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 طولت عاود له عاود لي لا بصراحة صحيت اوه قال الكلام ما استفدت منه شيء ما فهمت شيء من الكلام يا ماشية للشط على الكريتة أوه يا ماشي على الشط على الكريتة أوه يا واكل الدلاع والزميتة يا واكل الدلاع والزميتة صحي شنو هي الدلاع والزميتة؟ درة درة دلاع دلاع درة لا لحظة شو عندكم شي هيك شعبي طيب كل أكلكم طيب دلاع هي نوع من الغلال الغلال يعني سي فود أو شي لا غلة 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 يعني فروت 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 مش مش سي فروت فروت مش دلاع والزميتة الزميتة زادة كيفاش فهمها لك أنا الزميتة أنت ما بتعرف شو زميتة لا نعرفها ما مش نزلش فهمها لك تعرفها الزميتة لا والله هاوكا هاوكا في بالك فما حاجة اسمها الزميتة في تونس وكا هاو تتكل ما تخافش مش طيب ناكلوها ما تعمل شيء بالعكس قوي
انا زعلان الجمهور ما عم يغششني. علي الجمهور ما عم يغششني. ايش معنى علاش يغشش؟ يعني بدي يغششني بزقف بس انا بطلع في غش غششوني قولوا لي. قولوا له فسكي واس عاودوا نعاودوا بالجمهور. اي شو حلوة الغنية؟ حلوة كتير. تليلي القفصي هاي فلكلور؟ فلكلور جديد. هو بيني حديث، هو كتبها الدلاجي. بيني حديثة حديث. تعرفوا الدلاجي؟ مصطفى الدلاجي يدخل فنان حلو حلو برش. اسمعني، بري فوت بري فوت بري فوت اختاني يزي بري فوت على جيرك حرمت القوت بري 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 فوت علشانك حرمت الجود بري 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 فوت. كثير حلوة، غنيها باللبناني تو، اعطيها تابع لبناني ترى. بري فوت باللبناني، بري فوت بري فوت. البري فوت يعني ابعد ابعديني. روحي يا عم بجرب هيك اتفلسف. اي تفلسف عليها. ايش خد ضل بعيد ضل بعيد صحيح. طيب ضل بعيد قد شو بعدين؟ ضل بعيد ضل بعيد اختاني فوت اختاني يزي اختاني اختاني سيبيني في حالي. حلي عني. برافو عليك عفيف. ضل بعيد ضل بعيد تركني بحالي وحلي عني وخليني ناكل ولا شنو؟ خليني اكل ما في. بطلت القوت معناها عشانك بطلت اكل معاش ياكل. قضية غنية عظيمة. ما عاد بعيني أكلي طيب مثلاً. الله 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 الله. الغنية الأخرى هذه الترجمها في لبنان تقلب بها الدنيا يعني. والله إيه والله. بري فوت بري فوت يعني ضل بعيد ضل بعيد ما في بعيني أكلي طيب. والله الله الله الله. معها موال. نعم معها موال. إيه معها موال. ترى معها موال. الما لازم تهجري حبي ما لازم لو حطوا على صدري ما لازم قال أنا بعد ما كنت قال أنا بعد ما كنت جندي برتبة ملازم صرت جندي على بواب الأحباب يا ويلة. وضل بعيد ضل بعيد ما عد بعيني شي طيب. ضل بعيد ضل بعيد ما عد بعيني شي طيب خليت بعيني طيب والله عيني وضل بعيد. اسمع اسمع الله عليك. اسمع والله والله شوف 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 الخلطه اللي باش نعملها لك. تونسي تولي توفى دبكه اغزر. ضل بعيد ضل بعيد ما عاد بعيني شي طيب. ضل بعيد ضل بعيد والله بعيني عم بتخيب. بري فوت خليني مع لطفي هون احسن ما نرجع بيروت وشوفك وتاكل منفوف.
ميلونج ميلونج هذا على الاخر على الاخر صحيح باه يا ميلونج على الاخر باه على الاخر ياسر نسمع نسمع الاخرانيه يلا هاي كأنه إيقاع بنزرت ولا فاحلة؟ لا لا كابسي هذا كابسي هاي نعود لك لو سمحت لو سمحت تفضل يا يما صحيت شديت يما انت شديت يما من الاولى امه تو شديت يما تا صح مركز على الامات انت يا كهو لانه لا وعلى الحولي يما وعلى الحولي داخل تصبوا عليها المي يما اه صبوا عليها المي داخل تصبوا عليها المي يما تولي يما الحولي هي لبسة يلبسوها لبسة مزيانة برشا يلبسوها في الجنوب كي لبست الحولي داخل تصبوا عليها المي المي وداخل تصبوا عليها المي يمي وهذا يمي باللبناني هي هي لابسة الحولي هي لابسة الحولي داخل تقولوا داخل داخل ايه طاحت طاحت داخل يعني داخل صبوا عليها المي